لما برد رسول الله صلى الله عليه وسلم مرقان ربي يقوم ركم سته فرده الذي مات فيه ركم خيس الدوسا يقوم ركم ستجن بادرت الصلاة صلاة ربي لكي سجن فوزنا جنان يزان مجن فقال نجي دوبا روى أبا بكر من أبو بكرنا عججات جن فليصلي بالناس الرندن دوار بين من صلاته يجن فقيل له نجامني إن أبا بكر بر أبو بكر رجل نسيب قربايا دجباتو إذا قام في مقامك وقابوتات سندعبته لم يستطع وانا من دند ولم يستطيع هندنديو أن يصلي بالناس نما درا دعبته صلاة هدو دا يدا وعيتي في جتة وعاد وعاد لك يا أبو بكر